الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا به وتوحيدا. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا. أما بعد فإني أوصيكم ونفسي عباد الله بتقوى الله جل في علاه، ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، وهي وصية الأولين والآخرين وبها نجاة العالمين. ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. عباد الله، في السنة 17 من الهجرة وفي خلافة أمير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله عنه، اجتاحت أطرافا من جزيرة العرب مجاعة شديدة، وعم القحط والجهد والجدب والبلاء تلك الأجزاء والأطراف، ونزحت جماعات كبيرة من الأعراب من أهل البادية وبعض القرى الصغيرة المجاورة إلى مدينة رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم، فتكونت في المدينة وفي أطرافها مخيمات للاجئين، ووجد الناس في ذلك جهدا وبلاء، حتى إن التراب صار كأنه رماد، أو كأن الناس لما تغيرت وجوههم إلى السواد صارت كأن وجوههم الرماد، فسمي هذا العام بعام الرمادة. حينها كان المتولي أمر الناس من كان أقرب الناس إلى رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم بعد أبي بكر الصديق رضي الله عنه. من تولى أمر الناس وهو يعلم يقينا أنه سيحاسب على كل تقصير يرى أنه تقصير في حق هذه الأمة. ولذلك انطلق عمر رضي الله عنه في محاولة السيطرة على هذه الأزمة ليعطينا نحن من جاء بعده إلى قيام الساعة فقها يدرس اليوم في المدارس العصرية الجديدة في العلوم السياسية والإدارية، مما يعبر عنه بفقه الأزمات أو إدارة الأزمات. فبدأ عمر رضي الله عنه بنفسه وأطلقها مدوية: اللهم لا تجعل هلاك أمة محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم على يديه. حينما يستشعر الحاكم مسؤولية الأمة فسينجح في إدارة الأزمات كما صنع عمر رضي الله عنه. وقد ضرب لنا عمر رضي الله عنه مثالا رائقا في السيطرة على هذه الأزمة العظيمة في الوقت الذي تعرضت فيه الأمة في بعض أطرافها إلى أزمات مشابهة أو أقل لم يقيض الله لها كما قيض الله لعمر رضي الله عنه لتلك الأمة. فبدأ عمر رضي الله عنه بنفسه واتخذ إجراءات وتدابير مهمة للسيطرة على محنة عام الرمادة ومحاولة مواساة اللاجئين الذين لجأوا إلى المدينة. ماذا صنع عمر رضي الله عنه من تدابير؟ أولا بدأ بنفسه وآل بيته، فحرم نفسه ملذوذ الطعام والشراب. فحينما يجد صاحب الألم أن القائد أو الحاكم يبدأ بنفسه ويمنع نفسه المباحات وفضولها، فحينها يشعر بشيء من الراحة النفسية، ويشعر بأن هذا الحاكم
يحمل همه، يحزن لحزنه ويتألم لألمه، وكان يخاطب بطنه قائلا: قرقر أو لا تقرقر، فإنك لن تشبع حتى يشبع آخر رجل من المسلمين. وكان يأكل أحيانا في مائدته إن تيسر من الزيت ومعه جماعة من أولئك الأعراب فيتألم لألمه. ثم حرص عمر رضي الله عنه أن ينقل هذا الأمر لمن حوله من أهل المدينة. ضج في المدينة وازدحمت بعشرات الألوف من الأعراب الذين خشوا أن يهلكوا في الصحاري دون أن يدري بهم أحد، فاجتمعوا في المدينة فازدحمت بهم المدينة. اقرأوا في تاريخ عام الرمادة، هل سمعتم شكوى أو أنينا أو ضجرا من أهل المدينة؟ شاركتمونا في أرزاقنا؟ ضيقتم علينا في بيوتنا ودورنا؟ أبدا. ضربوا مثالا آخر رائعا في مؤاساة إخوانهم، وصنعوا كما صنع أمير المؤمنين عمر رضي الله عنه. الأمر الثالث: هيأ لهم من أهل السياسة والإدارة من أصحابه من يتولوا أمر أولئك اللاجئين، وكانوا متوزعين أطرافا في بعض نواحي المدينة. الأمر الرابع: لم تكن المدينة قادرة على تحمل هذه الأزمة العظيمة، فقد يكون اللاجئون أكثر من قدرة خزينة الدولة. فكاتب عمر رضي الله عنه عماله أو أمراء البلاد التي كانت تتبع ولايته، أرسل إلى معاوية في الشام، وإلى سعد في العراق، وإلى عمرو بن العاص في مصر، بل كان كتابه ورد عمرو مدويين عبر التاريخ رسالة إلى كل حاكم ومحكوم في مؤاساة المسلمين. بسم الله الرحمن الرحيم. من أمير المؤمنين عمر بن الخطاب إلى عمرو بن العاص: الغواث الغواث، أدرك أمة محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم قبل أن تلك. أتتنعم أنت وقومك بالطعام والشراب وحولي جماعة من الناس يكادون أن يهلكوا؟ ولم يكن عمرو بأقل من عمر في محاولة إنقاذ المسلمين. بسم الله الرحمن الرحيم. من عمرو بن العاص إلى أمير المؤمنين عمر بن الخطاب: أبشر، فوالله لأسيرن لك مراكب فيها من الطعام والشراب أولها عندك وآخرها عندي. وأرسل له تلك المراكب، وجاءت الإغاثات من الشام ومن العراق ومن اليمن لإدراك مصاب المسلمين. فلما اطمأن عمر ورأى هذه التدابير واطمأن الأعراب والناس ما زالوا يعانون قحطا وجهدا وبلاء، لكن أمرهم عمر أن ينحازوا قليلا، وانحازوا وواساهم جميعا حتى رفع البلاء عن المسلمين في هذا العام، عام الرمادة. فكان عمر ليس أميرا للمؤمنين فقط، ولكنه أمير للساسة والقادة في فقه الأزمات. ودعونا ننتقل من رمادة القرن الأول الهجري إلى رمادة القرن الخامس عشر الهجري. دعونا ننتقل من أمير فقه الأزمات عمر إلى بعض من نعيشون حولنا اليوم. دعونا ننتقل من لاجئ المدينة إلى لاجئ سوريا، في تركيا وفي لبنان وفي الأردن. دعونا ننتقل من معاوية وسعد وعمرو إلى المسلمين اليوم في مشارق الأرض ومغاربها. إن الجهود المبذولة اليوم لإغاثة المسلمين في مخيمات اللاجئين في سوريا ما زالت إلى
لحظتنا هذه دون المطلوب، مهما عظمت تلك الجهود التي يبذلها المسلمون لكنها ما زالت دون المطلوب. نعم، هناك تضافر للجهود على مستوى الدول بشكل مخجل، وعلى مستوى المؤسسات والأفراد بشكل مثلج للصدر مشرف، لكنه ما زال دون المطلوب. إن إخواننا في سوريا في مخيماتهم عباد الله يعانون أزمة حقيقية كبيرة. إن كثيرا من أولئك اللاجئين هم من أهل الغنى والثراء واليسار وأهل عزة النفس، ما كانوا يتصورون أبدا أن ينتقلوا إلى مخيمات بالية يتعرضون فيها إلى شيء من الإهانة بقصد أو بغير قصد. ما كانوا يتصورون أبدا وهم أهل البيوت الكبيرة الفارهة أن ينتقلوا إلى مخيمات ضيقة يقفون طوابير لأخذ شيء من فتات الطعام والشراب، يقفون طوابير من أجل الطبخ، يقفون طوابير من أجل قضاء الحاجة، يقفون طوابير من أجل كل شيء ولكل شيء عند كل أحد، عند كريم وعند رجل لا يعرف لهم قدرا. مئات الألوف من السوريين اليوم يعانون أزمة حقيقية، وأرى حالها قد يطول أشهرا أيضا، وهم بحاجة إلى نصرة واستغاثة وإغاثة من إخوانهم المسلمين جميعا. اليوم إخوانكم في مخيمات اللاجئين في سوريا يعيشون أزمة حقيقية في هذه الساعات وما سيقدم من ساعات بسبب البرد القارس. فانطلقت تلك المشاريع الخيرية في هذا البلد، بلد الخير، وفي غيرها من بلاد المسلمين في جهود وإن كانت أقل من المؤمل، لكنها تعبر فعلا عن نصرة المسلمين لإخوانهم في وقت خلل فيه كثير من الحكام إخوانهم هناك. وإلا فلو استشرف لنصرة المسلمين في سوريا دول الخليج وحدها بما هيأ الله لها بحمد الله من أسباب الخير وسعة الرزق والغنى، ما وجدنا سوريا واحدا يعاني من أزمة تلك المخيمات، مخيمات اللاجئين. فنحاول قدر المستطاع ألا نجمع عليهم الهم همين، يكفي ما عندهم من هم الغربة والذل الذي تعرضوا له نظير الحرية والكرامة التي يقصدونها. والخطاب موجه لكم ولكل من يسمع ويتابع ويشاهد في دول الخليج قبل غيرها أن تتحرك عبر مؤسساتها ثم عبر دولها وحكامها لهيئة جهادية أخرى لنصرة المسلمين هناك في سوريا، لعل الله سبحانه وتعالى أن يلطف بهم على كل حال وأن يبلغهم من الفرج والتيسير منتهى الآمان، إنه على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. وصلى الله وسلم على البشير النذير. الحمد لله على إحسانه، والشكر لله على فضله وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه وإخوانه. ويرحم قتلانا وفي الحلق غصة يريدون عمرا ثانيا كي يقاتلوا، سنهدى كما أهدوا ونشوى كما شووا، فمحزوننا من هذه النار هائل. ما زالت هذه الأمة أمة ولودة تقدم أبطالها الواحد والآخر، ولأن ذروة سنامها وأمارة عزها وآية شرفها هو الجهاد في سبيل الله، فإننا نجد في هذه الأمة أن القادة يتسابقون
إلى الفوز بالشهادة قبل الجند، فرحا بما أعد الله لهم من الثواب الأبدي والنعيم السرمدي. في الوقت الذي تجتمع الأمة كلها محققة النظر في مأساة المسلمين في الشام، وهي بإذن الله ستستقبل عن قريب خبر عز لأرض المحشر أرض الشام بزوال طاغية الشام ومن عاونه ممن ينتسبون إلى الإسلام زورا وبهتانا أو غيرهم، وإذا بنا نجد جرحا صغيرا بالقرب من دمشق، وهو جرح غزة. فقد ودعت غزة قبل أيام بطلا من أبطالها. هذا البطل الشهيد أحمد الجعبري رحمه الله تعالى لم يقدم نفسه فداء لدينه ووطنه إلا بعد أن أثبت لنا بالأمارات الصادقة أنه مجاهد من الطراز الأول، وقائد من كبار قواد المجاهدين في التاريخ الإسلامي. وما زال اليهود يتابعونه بين الفيلة والأخرى يريدون قتله دون أن يظفروا به، وهو الحريص على أن يقاتل وأن يموت في سبيل الله. فقد قتل ابنه وأخوه وبعض أفراد عائلته، وأصيب هو رحمه الله تعالى، والجميع رحمهم الله كانوا يريدون الشهادة في سبيل الله. ثم حول الحركة الجهادية في غزة تحديدا إلى حركة مقاتلة من الطراز الأول. ما زلنا إلى اليوم ونحن نسمع أخبارها وهي تثبت للأمة أنها قادرة على الصمود. أحمد الجعبري رحمه الله استطاع خلال 5 سنين أن يثبت فشل الأجهزة الأمنية العالمية لا سيما اليهودية في تتبعه. يوم أن حاز هذا الجندي اليهودي في مكانه وصار يتنقل به من مكان إلى آخر، ولم يستطع اليهود أن يعرفوا له مكانا. واستطاع أحمد الجعبري رحمه الله أن يفك أسرى كثير من المجاهدين المعتقلين في سجون اليهود في الوقت الذي لم يصنع صنيعه كثير من الدول بما أوتيت من مال وقوة. أحمد الجعبري رحمه الله تعالى هو بطل من أبطال هذه الأمة في أرض الرباط والجهاد في فلسطين، وهو يوجه رسالة إلى هذه الأمة في أنه لا يمكن لفلسطين أن يفك الله أسرها إلا بالجهاد في سبيل الله. حق الجهاد فليس عنه خيار، وغلت مراجل ما لهن قرار. خير المنايا أسرجت فتأهبي، فالطين ضمن روحاك سوف تدار. إن الله يدافع عن الذين آمنوا، إن الله لا يحب كل خوان كفور. فلا بد أن تنهض الأمة كلها لهذا الخطر القادم على أرض غزة، والعدو يعد العدة لاجتياح آخر واستئصال لكلمة المسلمين، يحاول من خلاله أن يصرف النظر عن ردئه ومناصره في أرض الشام. لكن هذه الأمة إلا من رحم الله كما يصورها شيخ المجاهدين في أرض فلسطين، أمتنا كحالي تماما، وهو المقعد يقول أمتي كحالنا تماما لا يتحرك منها إلا لسانها. لكن هذه الأمة سيسبق فعلها قولها، وستسبق يدها لسانها، وستنطلق بإذن الله مجاهدة في سبيل الله بما تستطيع بالنفس والمال حتى يرجع الله عز وجل أرض فلسطين. ونحن في هذا الوقت الذي نشهد فيه غليانا في أرض الشام على وجه العموم، وسيعز الله المسلمين وسيرفع كلمتهم وسيورثهم عزا بعد ذل، ورفعة بعد خفض، وشرفا بعد ذل بإذن الله تعالى. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر إخواننا المرابطين في أرض فلسطين، اللهم انصر إخواننا المرابطين في أرض سوريا، اللهم اجعل لهم من بعد الهم فرجا
ومن بعد الضيق مخرجا. اللهم فرج كربهم ونفس همهم وتقبل شهيدهم وداوي جريحهم واحفظ أعراضهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم منزل الكتاب ومجري السحاب وهازم الأحزاب اهزم كل من أراد بالإسلام والمسلمين سوءا. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا يا رب العالمين. اللهم ألف بين شعبه وحكامه يا أرحم الراحمين. اللهم ألف بين قلوب أهله على البر والتقوى يا رؤوف يا رحيم. اللهم من أرادنا وبلادنا بسوء اللهم فاردد كيده في نحره واجعل البأس والدائرة عليه يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وصلى الله وسلم على نبينا محمد.